هادو مخاور حرير كذلك. هذه الرقبة كلها فصوص رقم 6، يعني ما شاء الله ما شاء الله. التصوير كما نقول لكم ما يعطيش حق القنادر هادو، يعني ما شاء الله. وهذه la manche تاعها، هذه la manche، هذه la manche، الرشمه اللي في ال manche. وهذا مع فولاغ، هذا الفولاغ تاعو، فولاغ عنده نفس الرشمه اللي في ال manches واللي في الرقبة يعني. وهو noir corbeau، يعني ما يبانش في التصوير مليح، يبان شهب، mais هو vraiment noir noir يعني. وكامل 3 متر في 25، و la largeur يلبسو حتى 3 XL.